هو قطع من القلب. ضرب كل ضربة بضربها من القلب. هسه بضرب قلبي من عذاب وتعبه. عمره 55 سنة، 65، ما بيحسن يضرب بالفاس ضربة، بيطلع بساعة من الصبح. الحمد لله. بس أبوي بعمره ما نيم يوم جوعاني بعمره، بس بردانين بقول لك بردانين. لو ما نشحد لقمة الخبز ما ننام جوعانين، ما ينام جوعانين. العالم عايشة فوق، نحن تحت، والعالم كلها تكره الفقير، مزبوط؟ لا، بينما كلها خلقة الله. هو الله رزقه والفقير الله بيرزقه. صعب الفقر، بس اما الغني ايش بده تفرق معه؟ اذا ما الله سواه مثلنا ما بيحس. تيجي لمرحلة توصل للمسا وتنام جوعان. انت ولا مرة بحياتك جربت الشعور؟ الجوع بنمشي حالنا بالليل، بناكل بصلة، بناكل خبزة، ايش من كان نشرب، المهم ما نجوع. بس بالبرد مثل السكاكين تغص في بطن الواحد في جسمه. تقطع البرد، البرد صعب. انا بتحمل، اخواتي الصغار ما بيتحملوا، ابوي ما بيتحمل، امي ما بتتحمل. انا شاب بس اني خلص عمره اني خطير. انا شاب بروح اتحمل برد والجوع كرمال امه وابوه. على ابوه كيف دخلت غزة؟